السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لي صدری ويسر لي امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقهوا قولی وقل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا۔ آج میں جو آپ کو دم بتانے لگا ہوں وہ آپ خود بھی کر سکتے ہیں یا میری تلاوت آخر میں ریکارڈ ہوگی وہ اس کو بھی سن کر آپ اس کا اثر لے سکتے ہیں، لیکن یہ بہت ہی خطرناک قسم کا جو جادو ہوتا ہے اس کے خاتمے کے لیے یا اس سے بچنے کے لیے ہے، کیونکہ مایوسی جب پھیلائی جاتی ہے، مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ مایوس جب بندہ ہو جاتا ہے تو اللہ سے امید ختم ہو جاتی ہے، امید ہی زندگی ہے۔ اگر امید ہے تو آپ علاج کروا سکتے ہیں، آپ کا علاج ہو سکتا ہے۔ اگر آپ مایوس ہو گئے ہیں، چونکہ مایوسی کو اس لیے گناہ کہا گیا ہے، کفر کہا گیا ہے قرآن و حدیث میں، یہ بہت ہی بری چیز ہے۔ جب بندہ مایوس ہو جاتا ہے تو تمام امیدیں ختم ہو جاتی ہیں، کیونکہ شیطان اس کو بہت زیادہ اہمیت دیتا ہے۔ ایک دفعہ کا واقعہ ہے کہ شیطان نے تمام ہتھیار جنات کو، شیطانی کرندوں کو دکھانے کے لیے رکھ دیے اور ایک باکس کے اندر، ایک کپڑے کے اندر لپیٹ کر ہتھیار جو تھا وہ چھپا کر رکھا ہوا تھا۔ تو تمام آزار، تمام چیزیں جب لوگوں نے دیکھ لی، شیطانوں نے دیکھ لی، جنات نے دیکھ لی، تو انہوں نے اصرار کیا کہ اس کے اندر کیا ہے۔ اس نے کہا کہ یہ بہت ہی اہم ہتھیار ہے میرا جو میں نے چھپا کر رکھا ہوا ہے آپ سے۔ تو انہوں نے اسے قائل کر لیا، اصرار کر کے اس کو لے دے کر، اس کے ساتھ قیمت مکا کر کے وہ دیکھنے کی خواہش ظاہر کی۔ تو اس نے جب اس کے اوپر سے کپڑا اٹھایا تو وہ مایوسی تھی۔ مایوسی کو شیطان اتنی ترجیح دیتا ہے کہ جب مایوسی پھیلا دی جائے تو کچھ بھی نہیں کرنا پڑتا۔ اس لیے دوستوں، مایوس نہیں ہونا، بڑے سے بڑا مسئلہ بھی ہوگا، جتنا بھی بھاری جادو ہوگا انشاءاللہ آپ کا ختم ہو جائے گا۔ آپ یہ عمل کریں۔ آپ نے کیا کرنا ہے کہ سب سے پہلے تو یہ کریں کہ بیری کے پتوں سے آپ نے 3-4 دفعہ غسل کر لینا ہے۔ ویسے بھی اگر آپ بالکل نارمل بھی ہیں، ٹھیک بھی ہیں، تو پھر بھی آپ نے سال کے اندر 2-4 دفعہ غسل بیری کے پتوں سے کر لیا کریں۔ 7 پتے لے لیں، 11 لے لیں، 21 لے لیں، اس طرح صاف ستھرے پتے لے کر نیم گرم پانی کے اندر ان کو ڈالیں اور غسل کر لیا کریں۔ بھاری جادوگر اور خطرناک قسم کا جو جادو ہوتا ہے اس کی علامات میں آپ کو موٹی موٹی بتا دیتا ہوں کہ آپ کے کندھوں کے اوپر ایسے محسوس ہوگا جیسے بہت بوجھ آ گیا ہے۔ آپ کو آوازیں سنائی دیں گی، آپ کو بدبو آئے گی یا خوشبو آئے گی، آپ کو خواب کے اندر کوئی چیز آپ کھاتے ہوئے محسوس کریں گے کہ میں نے کوئی خواب کے اندر چیز کھائی ہے، اور جب اٹھیں گے تو منہ کے اندر اس کا ذائقہ آپ کو محسوس ہوگا۔ خواب کے اندر آپ کسی درندے کو، خصوصاً کالے رنگ کے کتے کو اپنے پیچھے بھاگتا ہوا دیکھیں گے اور اپنے آپ کو بہت ہی لاچار، کمزور محسوس کریں گے اس کے آگے۔ یہ اس قسم کی اگر علامات ہیں تو یہ آپ کے اوپر جادو ہے، اور خطرناک قسم کی جادو کی جو علامات ہوتی ہیں اس کو ختم کرنے کے لیے جو میں نے آپ کو بتایا ہے کہ بیری کے پتوں کا غسل کریں، اور یہ آپ نے آیات پڑھنی ہے۔ اول آخر آپ نے دروشی پڑھنا ہے، سورۃ فاتحہ آپ نے 4 دفعہ پڑھنی ہے، اور سورۃ بقرہ کا جو پہلا رکوع ہے وہ آپ نے 4 دفعہ پڑھنا ہے، آیت الکرسی آپ نے 4 دفعہ پڑھنی ہے، اور آخری جو رکوع ہے وہ آپ نے سورہ بقرہ کا آخری رکوع 4 دفعہ پڑھنا ہے، سورہ فلق، سورہ ناس آپ نے 4 دفعہ پڑھنی ہے، اور اس کے ساتھ وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ 10 دفعہ آپ نے پڑھنی ہے۔ بسم اللہ ارقیک من کل شیء یؤذیک من حسد حاسد ومن کل عین لا یشفیک، یہ بھی آپ نے 10 دفعہ آیت پڑھنی ہے۔ اگر آپ خود نہیں پڑھ سکتے، تلفظ ادائیگی کا مسئلہ ہے، تو میں یہ تلاوت آپ کو ریکارڈ کر کے دے دیتا ہوں، آپ نے اس کو ہی سن لیا کرنا ہے۔ انشاءاللہ جتنی دفعہ دن کے اندر سنیں گے اتنا ہی جلدی آپ کا اثر ختم ہو جائے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم وتخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم وتخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم وتخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم وتخفوه يحاسبكم بالله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت عليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا مرضت فهو يشفين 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 وإذا مرضت فهو يشفين. بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك من حسد حاسد ومن كل عين لا يشفيك. بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك من حسد حاسد ومن كل عين لا يشفيك. بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك من حسد حاسد ومن كل عين لا يشفيك. بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك من حسد حاسد ومن كل عين لا يشفيك. بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك من حسد حاسد ومن كل عين لا يشفيك. بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك من حسد حاسد ومن كل عين لا يشفيك. بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك من حسد حاسد ومن كل عين لا يشفيك. بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك من حسد حاسد ومن كل عين لا يشفيك. بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك من حسد حاسد ومن كل عين لا يشفيك. بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك من حسد حاسد ومن كل عين لا يشفيك. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.